لو ضربت موضعي في رجلك هتتشل، لو ضربت موضعي في الباي او الكتف الامامي وجات غلط هتبوظ كتفك. الضرب الموضعي ده ان انت بتضرب في عضلات جسمك، اذا كان باي او تراي او كتف او ظهر او رجل او صدر. طب هل في نتيجه من الضرب في العضلات؟ لا، وبشكل واضح. هو اصلا مش معنى ان انت ضربت الهرمون في الكتف يبقى الكتف بس اللي هيستفاد بيه، مفيش الكلام ده. ولو الكلام ده حقيقي بتبقى زي اللي بيضربوا سنسول بالظبط. السنسول ده قصه تانية خالص، مش هرمون اصلا وخرا. اللي بيضرب سنسول بيشوه جسمه حرفيا، وبعدين اصلا الهرمون مش بتستفاد بيه غير لما يدخل مجرى الدم. طب ليه لما نضرب في العضله بنحس ان هي كبرت؟ ده طبيعي، انت دخلت العضله زيت فهي مليانه زيت دلوقتي فبتحس ان هي كبرت. وزياده على ده الورم اللي بيحصل فيها نتيجه للالتهاب تجمع الاجسام المضاده بيبقى عباره عن ورم بس، مش ضخامه ولا زياده في العضله. ادي لنفسك 3 أو 4 ايام الزيت ده هيتسرب والعضله هترجع زي ما هي، بس ما استفدتش غير الوجع اللي انت حسيت بيه. الحقن الموضعي ما فيهوش غير فايده واحده، ان انت بتريح ورا بس، بتخلي شويه في الكتف الجانبي، شويه في الكتف الخلفي، شويه